السلام عليكم أخويا والسلام على سيدنا. نمشوا المرة 3 متاع الصباح، نخلطوا 7، معناتها نمشوا من نقل لنقل، نتبدلوا معناتها من تليل نحشوا. كان نخدم من تليل ها وين معناتها ما فماش خدمة تليل، ها بطبيعتنا ما نجموا لازم معناتها اللي يهزوا فينا. معناها ساعات نمشوا نخدموا في ال noir، معناتها كل مرة وكيفاش ناخذ. معناتها نمشوا من 7 متاع الصباح لل4 متاع العشية على 20,000 نخدموا، معناتها ما نفوتوش معناتها. وهذاك هو النقل، وهذيك خدمتنا، معناتها ما عندناش خدمة أخرى، ما عندناش مورد رزق اللي نعيشوا فيه ونخدموا. ماذا بينا نحن نخدموا في ديارنا، ماذا بينا ما نقلوش. والله عندنا صغار، يا نهار اللي ما نمشوش للخدمة يفرحوا مساكين. هذاك هو خدمتنا، كان بنا نخدموا في السرير بيتي، معناتها عيشتنا هذاك هو. كان لينا خدمة هذا عيشنا، ما ثماش، هذاك هو، هذاك هي خدمتنا ولا.